السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون صحتكم يابا؟ هذا كامل هو وكراسيه 600 يورو، وهذن ب100، 700، وهذا ب200، 800، 900 يورو كامل. شوفوا شلون حلو هذا. ايش عندك بعد؟ هذا ب200 يورو هو الكراسي. Tabii bizim burası için abi. هذا ب300 هو الكراسي والشمع كامل. زين، اشوفكم بعد شنو. هذا شجر اصطناعي 45 يورو، شوفوا، هذا ب3 يورو. Das muss noch ins Büro. Ja, das wird draußen. هذا ب4 يورو، شوفوا. Christiane, ich bin gleich wieder da. هذا ب1 يورو. كله على 1 يورو. هذا على 1 يورو، مال museum ماكو، على 1 يورو. هاي 30 يورو، شوفوا، هاي ب32 يورو، هاي ب11 يورو. سنادين هاي ب25 يورو، هاي ب25 يورو سندانة. هذا ب4 يورو الوحدة، اصطناعي، زرع اصطناعي. هذا 30 يورو الوحدة، شوفوا، هذا ب3 يورو الوحدة اصطناعي، هذا ب10 يورو. ما شاء الله شغلات عندهم حلوة. هذا ب1 يورو، شوفوا، هذا ب4 يورو. تعالوا وين اوديكم؟ هنا هذا ب6 يورو، هذا ب8 يورو globe table lamp، هذا ب15. هاي الصورة على 2 يورو، 1 يورو، 1 يورو، انواع الصور. زين، نجي هنا، هذا ب4 يورو، هذا اصطناعي ب3 يورو، 3 يورو ونص، هذا ب3 يورو، هذا ب1 يورو. شوفوا، على 1 يورو، 17 يورو، هذا على 4 يورو، كله اصطناعي. هذا ب6 يورو، هاي ب7 يورو، هذا مال شمع ب5 يورو. زين، بعد ايش عندهم؟ تعالوا خلينا نشوف. هذا مال شمع ب2 يورو، هاي الساعة ب2 يورو، هاي ب16، 9 يورو جوا. شوفوا الجمال، هاي 12 يورو. شوف، هذا ب16 الماعون، هذا ب8، هذا ب5، هذا ب4 الماعون. شوفوا، هذا الكبير الصغير ب3، هذا الكبير ب5، صغير ب4. زين، هذا ورد صناعي ب8 يورو. تمام، هذا ماعون ب4 يورو، هذا الفنجان، هذا كوب مال شاي ب2 يورو، هذا ب1 يورو، شوفوا 1 يورو. هذا الكاس 3 يورو، طبعا هذا set كامل. هذا كوب 3 يورو، هذا ب4 يورو، والماعون ب6 يورو. من يتذكر هذا شنو؟ يعرفوا يكتبون التعليقات. زين، هذا هاي 4 يورو، هذا 4 يورو، هذا 13 اصطناعي، هذا 2 يورو، 15 يورو. تحياتي لكم، اخوكم ابو يوسف من داخل المانيا. فتحياتي لكم، ان شاء الله نشوفكم في فيديوهات جديده وفلوقات جديده. مع السلامه.